وقد يبتلي الله من يذهب إلى قبر الرسول عليه الصلاة والسلام مثلا، أو قبر غيره من الصالحين، ويسأل الله عند هذا القبر فيستجاب له ابتلاء، ينظر في توحيده، فيظن أن هذا من هذا المخلوق، هذا ميت، إنك ميت وإنهم ميتون ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون. قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا، فكيف يملك لغيره؟ إذا كان هذا الرسول عليه الصلاة والسلام فكيف بغيره؟ الحقيقة أنا أقول لهؤلاء القبوريين وقفة عقل بس، وتأمل وتدارك لأنفسكم قبل أن يفجعكم الموت فتلقوا الله جل جلاله مشركين به غيره، وهم لا يملكون لكم نفعا ولا ضرا ولا موتا ولا حياة ولا نشور. أسأل الله أن يهدي ضال المسلمين إلى الحق بمنه وكرمه.